بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو بوش دو غلاس، وهو كيس الثلج. والبوش دو غلاس وكيس الثلج وهو طريق من طرق كريوجين وهو التبريد. متى نستعمل البوش دو غلاس؟ وهو نستعملوه في الوسط الرياضي، سورتو او ميليو سبورتيف، وفي الحوادث البسيطة عند سقوط شخص ما وتكون السقوط نتاعو بسيط، يعني ما فيش كسر، ما فيش دم، ما فيش كذا، نقدروا نعدلوا البوش دو غلاس. البوش دو غلاس من ماذا يتكون هذا البوش دو غلاس؟ البوش دو غلاس هو امامنا هنا، هذا سان بوش دو غلاس، سان بوش اون كاوتشو يدخل افيك ان بوشون من هنا، ونعدلو لا غلاس الانتيريور هنا، نعدلو لا غلاس الانتيريور ونقفلو لا بوش هيرميتيكمون. لازمنا لا غلاس، يعني كي نقولو لا غلاس يعني عندنا الماء، والماء هذاك عندنا لا غلاس في الريفرجيراتور، في الكونجيلاتور تاع الريفرجيراتور. لازمنا منديل، خاطر لا بوش دو غلاس لازمنا كي نعدلو فيه لا غلاس لازمنا نكوفروه منديل كيما هكا ونحطوه على البلاصه اللي توجع في المريض، ولا عنده سخانه المريض ولا كذا. دوك نعطوكم كيفاش. هذوما دي بلاك كان فيهم دولو يكونوا اون غلاس، نعدوهم في الكونجيلاتور يولوا من بعد دي بلاك ثاني نقدروا نستعملوها. هذا مقص باش ننزلو به لا غلاس ونعدلوه في داخل لابوش هذيا. لازمنا قلنا لابوش، لازمنا لا غلاس، لازمنا اللانج، لازمنا المقص. واش يستعمل هذا لابوش دو غلاس؟ يستعمل لابوش دو غلاس كوم ان نوستالجيك، وهو ضد الالم. عندما يكون الانسان عنده الم كبير نقدروا نعدلوا لابوش دو غلاس هذيا في المكان يوجع في المريض، ويقدر يخفف عليه الألم، يعني سان نونتالجيك. كذلك عنده ان اكسيون انتي انفلاماتوار، ضد الالتهابات سان انتي انفلاماتوار. نقدروا الانسان كي تكون عنده التهابات في رجله، ان انفلاماسيون في مثلا دارت رجله، ولا عنده ان انفلاماسيون كيلكو بار، نقدروا يعدل لا بوش دو غلاس هذيا في لا ريجيون هذيك، نحيلوا الانفلاماسيون الالتهابات هذيك. ثاني عنده اكسيون ايموستاتيك، وهو ضد النزيف، ضد لي زاري، يعدل اناري دو زيموراجي، هذا يحبس النزيف. نقدروا بلاصه كيساني اللي فيها الدم وكيساني ولا كذا، يقدر يعدل فيه دو لا غلاس ويدور عليه المنديل ويحطه في لا ريجيون هذيك. عنده اكسيون انتي بيوريتيك، وهو خافض للحراره، يعني واحد تكون عنده الحراره مرتفعه يقدر يعدل دو لا غلاس في لا بوش هذيا ويقفل ويعدل في المنديل هذاك ويحطها بيان سور اونتر لو دو كويس، ما بين الفخذين، ويقدر يعدلها مثلا في الكون تاعو، ويقدر يعدلها في الفرون لهنا في راسه، ويقدر يعدلها في جهه اللومبيليك، جهه السره في بطنه. هذوما الاماكن تاعنا تقدر، يعني قلنا سنا اونتالجيك تنحي الالم، تخف الالم، اكسيون انتي انفلاماتوار تنحي لي زانفلاماسيون الالتهابات، واكسيون ايموستاتيك تحبس النزيف، واكسيون انتي بيوريتيك تخفض الحراره، تخفض درجه الحراره للشخص كي تكون عنده مرتفعه، كما نقولوا فوق 38 39 40 عندها مفعول. مارغري الشخص نعطوه لاسبيجيك والدوليبران ولا كذا، بصح كي نزيدوه لابوش دو غلاس راح تهبط له درجه الحراره وتعاوننا في انخفاض درجه الحراره. تكنيك قلنا نحلوا لابوش، لازم يكون عندنا د لا غلاس. هذا مقص سيزو، ناخذوه مثلا نهزوه بالكعبه ونعدو للداخل، فوالا نهزو دو لا غلاس ونعدو للداخل. نقدروا نعدو دو مورسو كيما هكا، ونقدروا نعدوهم. كاين بليزيور ميثود تاع لي مورسو هذيا نقدروا نعدوهم، المهم نعدوها دو غلاس
ونخرجوا الهواء هذاك اللي داخل كي تعمر، نخرجوا الهواء، نبيدوا الهواء ونقفلوها من هنا. لازم نعمروها ونفرغوا الهواء، نعمروها لو 3 كار لا بوش دو غلاس، نعمروها لو 3 كار بلا غلاس، ونفرغوا لو فيد هذاك تاع الهواء الداخل ونقفلوا من هنا. ونهزوا المنديل هذا، نهزوا المنديل فوالا، ندوروا بالمنديل هكا باش نعدلوها بعد فوق المكان اللي فيه الالم نتاع المريض، ولا فيه انفلاماسيون تاع المريض، ولا فيه فيه ايموستاتيك كما قلنا، ولا اونتي بيريتيك تاع درجه حراره مرتفعه. نعدلو كيما هكا، ما نعدلوش ديريكت اون كونتاكت دو لابو، ما نعدلوش مع اللحم ديريكت هذه، باسكو تعدل لنا دي زاليرجي وتعدل لنا دي زيفي انديزيرابل. دونك نعدلو بالمنديل هكا ونعدلوها فوق لا ريجيون اللي باش نعدلو بها لا بوش دو غلاس. في لافان دو الاماكن اللي نعدلو فيها لا بوش دو غلاس جينيرالمون نعدلوها في لي مومبر سوبيريور اي انفيريور. في لي مومبر سوبيريور اي انفيريور نعدلوها في البطن، فوق البطن، في الابدومين، اونتر لي كويس، ما بين الفخذ ولوكو. نقدروا نعدلوها في الرقبه تاعنا تهبط السخانه، لا تيت تاعنا نعدلوها في الراس. كي نعدلوها انف با نديباسو بها 20 مينوت، 20 دقيقه برك في المكان ومن بعد نحوها. سيتادير باش المريض ما ينضرش، باسكو 20 مينوت فيها الف بركه، معليش 20 مينوت. وبعد 20 مينوت هذيك او موان يروبوزي المريض اون ديميور، ونزيدو نرجعوه للمكان هذاك، ولا اون اور، ونزيدو نرجعوه للمكان هذاك حتى تهبطو السخانه ولا يتنحلو الالم. 20 مينوت با بلوس نعدوها سور لا ريجيون. في لا فان دو لوتيليزاسيون تاعها، في انتهاء استعمالها، رايحين بيان سور نحو المنديل، رايحين نفرغوا هذا اللي الداخل تاعها، ورايحين نغسلوها بيان سور، نغسلوها وننظفوها ونعقبوا ونخلوها تشيح ونشيحوها ونعدلوا عليها الطلق ونخبوها باش اون سي جامي كاش ما نسحقوها ولا كذا نزيدو نستعملوها للاشخاص الاخرين. هي راهو تريز افيكاس. وكاين انواع من لي بوش دو غلاس، كاين انواع، كاين الصغيره، كاين الموين، كاين الكبيره، كاين انواع. وشي تريز افيكاس. البلاك هذه اللي جبدنا لها البلاتة تاعنا نقدروا نستعملوها تاعنا، فيها دولو، فيها الماء الداخل، نحطوها في الكونجيلاتور تاعنا، وعند الاستعمال تاعها نعدلوها بالمنديل توجور باش ما نعدلوهاش اون كونتاكت بلابون تاع المريض اون ديريكت، نعدلوها بالمنديل هكا فوالا، ونحطوها في لا ريجيون لابدومين، مثلا جهه لو فوا ولا جهه لا الطبيب يقول لنا، ولا جهه لومبيليك، ولا اونتر لو كويس، ولا في الفرون هنا، ولا في لوكو، سا ديبون وين يقول لنا، ولا في لومبر انفيريور ولا سوبيريور، الطبيب واش يقول لنا ونابليكوها. هذه ثاني تريز افيكاس. هذا الدرس مهم، وخاصة الناس اللي يسكنوا بعاد، الناس اللي يسكنوا بعاد وما عندهمش المواصلات وكذا، يقدروا يستعملوا الطريقة هذه مليحة ياسر. بالنسبة للسبورتيف اللي في الملاعب والناس اللي في ليسا اللي ما عندهمش دي ريفريجيراتور افيك كونجيلاتور، يدوا معاهم لي غلاسيير هذوك ويعدوا فيها لا غلاس ويعدوا النيسيسير تاعهم ويديبلاسو، ميم في الترونسبور ولا كذا يقدروا يديبلاسو بالغلاسيير ولا غلاس والنيسيسير تاعهم هذوما. في حالة ما يقدروا في الحالة هذيك يستعملوا الطريقة هذه وناجحة إن شاء الله. نتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس، لا تنسونا بجيم، كومنتير وبارتاج، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.